ما بنقول أن السعودية قارة، وذلك إشارة لكبر المساحة وأيضا تنوع التضاريس الجغرافية. نحن نتكلم عن ثاني أكبر بلد عربي من حيث المساحة، وتحظى هذه المملكة كذلك بتنوع بيئي وتنوع في الحياة الفطرية اللي بيجهل البعض منا تفاصيلها، وذلك من حيث عدد وأيضا أنواع الحيوانات البرية واللي بتعيش في محميات في السعودية. زميلنا محمد المشاري أخذنا هناك عشان يعطينا لمحة عن هذا التنوع. خلينا نشوف. أرض تحتضن الجنان، وأسرار تخفيها المرجان، وطبيعة بكر لا يعلم بها أي إنسان. أرض السعودية خيرات وثروات طبيعية في حياة فطرية للفصائل النباتية والحيوانات النادرة والمهددة بالانقراض. هيئة السعودية من شأنها الأبحاث والحماية والحفاظ على الثروات في مواطنها الطبيعية في الصحاري والجبال والبحر والمناطق المحمية، في استراتيجية جديدة لأنظمة الحياة الفطرية لوقف أي تهديد للحيوان وللنبات. السعودية وأسرار جيولوجية للطبيعة وللحياة بتنوعاتها الأحيائية. 67 تكوينا جيولوجيا في السعودية بمناخات وطبيعة أرض خاصة أدت لتنوع الحياة الفطرية في بيئات طبيعية. 80% من أراضي السعودية صالحة للري وللزراعة. أما عن التنوعات الأحيائية الفطرية والغير حية، 10 محميات تابعة للحياة الفطرية، 7 محميات ملكية في السعودية. 95% من المساحات المخصصة في اليوم تعتبر محميات طبيعية. 49% من مساحات مشاريع البحر الأحمر تعتبر محمية أيضاً. أكثر من 100 نوع للزواحف في السعودية من السلاحف والثعابين. 500 نوع من الطيور ما بين المهاجرة والمتوطنة في أراضي المملكة. 86 نوعاً من الثدييات من الخفافيش والقوارض. 150 نمر عربي متوطن في الأراضي السعودية. 266 نوعاً من الشعب المرجانية. أما الأسماك الاقتصادية فتزيد عن 180 نوعاً في أسواق البحر الأحمر، وأكثر من 100 نوع في الخليج العربي. مصادر من متخصصين في مجال البيئة والحياة الفطرية تؤكد أن خلال فترة الحجر المنزلي لوحظ ازدياداً كبيراً في أعداد الكائنات الحية من الثدييات والطيور، مما أضاف تنوع أحيائي في السعودية. محمد المشاري، MBC، الرياض.